انا شفت عليك كلمه. يلا يا مس مروه. صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد. هنبدا دلوقتي في شرح الدرس الثاني من الوحده الثانيه. ده زي ما اتكلمنا في الدرس الاولاني عن الطبيعه وموجات الصوت. دلوقتي عنواننا الاساسي بقى في الدرس ده الطبيعه الموجيه للضوء. اول حاجه الضوء، رؤيه الاشياء. هنرجع لمنهج سنه 5 ابتدائي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كان في عالم اسمه الحسن ابن الهيثم، ده فصل رؤيه الاشياء. لو انا عندي كتاب دلوقتي عايزه اشوفه، بشوفه ازاي يا حبايبي؟ ان الضوء بيسقط عليه، لما الضوء بيسقط عليه بيبدا ينعكس، لما بينعكس بيسقط على العين فتسبب الرؤيه. تاني يبقى سبب الرؤيه بيتم ازاي؟ ان الضوء بيسقط على الاشياء فينعكس فتسقط على العين او يصل للعين فيسبب الرؤيه. طب ده الضوء مثلا سبب الرؤيه. طب الضوء نفسه، الضوء المرئي بتاعنا، الطبيعه الموجيه بتاعته ايه؟ الضوء المرئي ده يا حبايبي من عنوان الدرس اللي هو بيسموه الطبيعه الموجيه. زي ما اتكلمت عن الصوت قبل كده وقلت عليه موجات ميكانيكيه طوليه، ده بقى العكس، موجات كهرومغناطيسيه مستعرضه. وزي ما قلتها لكم قبل كده، ركزوا معايا، الضوء موجات كهرومغناطيسيه، وعارفين ان كل الموجات الكهرومغناطيسيه موجات مستعرضه. يبقى طبيعه الضوء المرئي موجات كهرومغناطيسيه مستعرضه. ما اجي اقول لك علم ليه الضوء المرئي يعتبر موجات الكهرومغناطيسيه مستعرضه؟ لانها موجات يمكن الانتشار في الفراغ، يمكن الانتشار في الفراغ ولا تحتاج وسط مادي للانتقال. اللهم صل على سيدنا محمد. مستعرضه ليه؟ لانه جزيئات الوسط تنتشر في اتجاه عمودي على اتجاه انتشار موجي، جزيئات الوسط تنتشر في اتجاه عمودي على اتجاه انتشار موجي. طب ليه ضوء الشمس بيصل الينا رغم البعد الشاسع ما بيننا وبين الشمس؟ تاني، ضوء الشمس يصل الينا رغم البعد، رغم الفراغ والبعد الشاسعين ما بيننا وما بين الشمس. ليه؟ قلنا موجات يا حبايبي كهرومغناطيسيه يمكن انتشار في الفراغ. تاني انا الضوء موجات كهرومغناطيسيه يمكن انتشار في الفراغ. طب انا قلت موجات كهرومغناطيسيه تيجي نعرف الضوء كده هي ايه؟ ما اجي اقول لك عرف الضوء المرئي، يعني الطيف المرئي، الطيف المرئي او الضوء المرئي هي موجات كهرومغناطيسيه يتراوح طولها الموجي بين 380 الى 700 نانومتر. طبعا خدت النانومتر ده في الترم الاول. تاني، يتراوح طولها الموجي من 380 700 نانومتر. رجعنا وهرجع تاني افتكر معاكم السنه اللي فاتت خدتوا من الطيف الكهرومغناطيسي، الطيف الكهرومغناطيسي. قلنا خدنا من جزء الضوء المرئي اللي هي بتتراوح طولها الموجي من 380 ل 700 نانومتر. كان في اشعه تحت حمراء، اشعه موجات الراديو، اشعه جاما، اشعه اكس، اشعه فوق بنفسجيه اللي هي قبلها وبعدها. تاني خدت من الضوء المرئي محصور من اشعه تحت حمراء واشعه موجات الراديو، محصور من الموجات الكهرومغناطيسيه واشعه جاما واشعه اكس. بس طبعا كل ده ما يهمنيش، انا كل اللي يهمني مين؟ الضوء المرئي او الطيف المرئي او الطيف الكهرومغناطيسي. طبعا الطيف المرئي او الضوء المرئي جزء من الطيف الكهرومغناطيسي. طيب كده عنوان، ناخد عنوان سرعه الضوء. حد كده فكرني كده تعريف سرعه الموجه؟ مين اللي هيفكرك بس؟ مفيش حد فكرينا. المسافه، السرعه، قلنا المسافه التي تقطعها الموجه في الثانيه الواحده. طب هنا بقى هزود كده جمله كده، سرعه الضوء. خليها سرعه ايه يا حبايبي؟ سرعه الضوء هي المسافه التي تقطعها الضوء. تاني، سرعه الجسم المسافه التي تقطعها الجسم. طب سرعه الضوء المسافه التي يقطعها الضوء في الثانيه الواحده. تاني، المسافه التي يقطعها الضوء في الثانيه الواحده. يبقى هكتب المسافه في البسط على الزمن بالثانيه. طب وحده القياس يا حبايبي انتوا عارفينها تبقى متر كل ثانيه. سؤال، مساله يعني، اذا كانت احسب المسافه بين الارض والقمر. اذا علمت ان الضوء منعكس، الضوء من الشمس منعكس من سطح القمر، الضوء منعكس من الشمس على سطح القمر يصل الارض بعد 1.3 ثانيه. هيجي يقول الله ده انا عندي ثانيه وعايز مسافه. طب فين السرعه؟ ما انت عارف السرعه يا عم اللي قبل كده الحصه اللي فاتت من درسين فاتوا، بما ان الضوء من الموجات الكهرومغناطيسيه، اذا سرعه الضوء بتساوي 3 في 10 أس 8 متر على الثانيه. طب يلا حبايبي، طب هنا يا ميس مش كاتب سرعه، ده عايز مسافه. قلت القانون الرئيسي
بيساوي المسافة على الزمن. طب واحد مسافة، حط ايدك على المسافة، يلا المسافة حاسس ضرب ايه؟ طرفين. يبقى المسافة هتساوي السرعة في الزمن. طب السرعة عندي 3 في 10 أس 8، في الزمن عندي 1.3، يبقى هتساوي 3.9 في 10 أس 8 طبعا متر. ممكن اشيل 3 في 10 8 متر واقول 3 في 10 أس 5 كيلو متر. طب افرض يا مس عايز الزمن تاني، يبقى انا عندي قانون السرعة اهي بتساوي المسافة على الزمن. طب انا عايز المسافة تاني هضرب السرعة في الزمن، هضرب السرعة في الزمن. طب انا عايز الزمن، اعكس. طب هنا هودي دي الناحية التانية مقام ودي تطلع كده، يبقى الزمن هيساوي المسافة